السلام عليكم البنات. نتمنى قاع تكونوا بخير بصحة جيدة. اليوم جيتكم بواحد الوصفة فعالة لعلاج السعال فيما يخص الأطفال ولا حتى الكبار تنفعهم. هاد الوصفة تحتاج 3 صوالح. عندنا زيت زيتون، كمون مطحون، وحلوى الترك ولا بما يسمى الشامية. طريقة التحضير هاد الوصفة: نحكمو مغرف كبيرة تاع زيت زيتون، نزيدو عليها شوية تاع حلوة الترك وشوية كمون وندفوهم فوق النار هادية حتى تولي لي شكل كريمي. نعطوهم لوليدنا ولا حتى الكبار كما قلت لكم في الليل بإذن الله، شفاء من عند الله. هذه الوصفة مجربة 100%. ما تنسونيش بالاشتراك.